ثلاثة. خاوتي السلام عليكم، بدينا live خاوتنا بهذه خاوتنا jogging بزاف شابة هذه خاوتنا. قول لي ال visage à l'aise ولا non؟ نوريك ال visage تاعك normal؟ لا، لا لا، très bien. واش رايك السلعة خويا؟ بارك الله. حاجة مش بورك حطها على كل حال. بارك الله فيك. خوتنا فيها لبسه ما شاء الله، هذه داو منها خوتنا البارح بزاف، راهي غير ب 690 الف. دير لكم ال live. تلبسها وحدها كاع. حاجة top خويا. هايلة. الله même ال prix à l'aise. هايلة كاع. وهذه تلبس وحدك خويا. آه oui. لا تلبس وحدك باذن الله. خويا يا خويا على كل حال بارك الله فيك، merci beaucoup، شكرا. خوتنا السلام عليكم، شركة Original chez اخينا، بدينا live direct بهاد jogging باش تونجيستر هكذا كيف كيف. Original باي طيبون، مرحبا خاوتنا بكم. طلعونا برك ال live، هذه هي، طلعونا برك ال live خاوتي، طلعونا ال live، طلع طلع طلع. عندك علاش الويفي؟ شوف كاع شكون les commentaires. خاوتنا طلعونا برك، voilà خاوتي la promo متواصلة بالنسبة ل des projets survêt، des projets la promotion تاعها مازالت متواصله. basket Champion البيضة من 40 44، الكحل بقات 11 حبه خاوتنا، stock مهمه، والكحله بقات لنا 23 حبه في محل بوليده. الكحله عندنا فيها الكحله باش تفهموني برك، الكحله بقات لنا من 40 voilà خاوتنا من 40 ل 43، je pense كاين حبه 43، شحال؟ فيها 42. شوف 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 وقع كان اسمه 3 تاعنا. فيها 3. فيها 3 خاوتنا، من 40 ل 43، والبيضاء من 40 ل 44، من 40 ل 44، voilà 2 3، voilà très bien. خاوتنا قلنا هذه بقات فيها 11 حبه وهذه بقات لنا فيها 23 حبه في محل بوليده خاوتنا، 550 الف. la promo مازالت متواصلة بالنسبة ل des projets، 650 الف l'affaire خاوتنا. زيد واش عندنا ثاني؟ البونطالون في ال R 400 الف خاوتنا، la promotion مازالت متواصله. طلعونا برك ال live خاوتنا، طلعونا برك ال live، رانا في محل البوليده. طلع خويا، طلع طلع ال live خويا. خاوتنا les survêts كاع Urban United كاع راه مازال disponible. سيرجيو تاكيني مشات لنا ما شاء الله، مشات لنا بزاف surtout البارح. طيبون نشكروهم تاع البارح. بارك الله فيهم، كانوا خاوتنا بقوة. الله كانوا بقوة يا خاوتنا، طيبون البارح كانوا بقوه، بسم الله ما شاء الله. طيبون تاعنا كاع تحية خاصة كاع يتيك اللي جاونا البارح ودايما، c'est normal. طلعونا برك ال live خاوتي، طلعونا برك ال live خاوتنا. survêt grosse H ثاني البارح كانت la masse تاعها بزاف. top، داو top، منها top. بزاف خاوتنا. survêt grosse H البارح لقينا عليها اقبال ما شاء الله، 750. à chaque fois يدخلوا les modèles، كل ما تخلص نزيدو ندخلوا لها les modèles تاعها. خاوتنا اللي يحبوا يدوا زوج ثلاثه، بارك الله فيكم، لكم ديرونا اسمه قلوبه، يعطيكم الصحة خاوتي. تفاعلوا معنا، اسامه، محمد، يا خويا سفيان، سفيان راك تشوف برك خويا، دير لنا شوية قلوبه، بارك الله فيك. هاي لك ريقلي خو، صحيتو خاوتي. خاوتنا اسمه طيبون، رانا في محل البوليده. bon اللي ما يعرفش محل بوليده جاي في الطلعة تاع طريق la gare تحت اوتيل الانصار. خاوتنا اللي في Alger centre ومنا اللي يسكن في البيار Châteauneuf، وين تسكن اهبط غير تحت la gare routière، train تشوف بليده يحطك لتحت، تطلع لهنا واحد 100 متر راك عندي. ماشي كاع compliqué خاوتنا، ماشي كاع compliqué، surtout اللي ماشي véhiculé. خويا راك بطوموبيل وكذا، دير Maps Original chez اخينا بليده. bon عندنا في رويبه، عندنا partout، دوك شوف لي قريب، c'est normal parce que presque السلعة كاع كيف كيف، حاجة باينه. وشنو تحب تجي البليده؟ هاي الطريقة خويا، دير في ال Maps Original chez اخينا بليده يجيبك حتى لعندنا، ورانا نخلو واحد le lien تلقاه يا بال vert يا بال bleu، بال vert normalement bleu، تلقاه bleu هكذايا، غنلقى من تحت واحد le lien تاع ال Maps، غير تكليك عليه يجيبك حتى لهنا. خاوتنا رانا جايين تحت اوتيل الانصار، la promo. طريق la gare. ايوا تحت، ايوا hôtel. bon دير دقيقة جاي. bon خاوتنا لتحت كما قلت لك خويا العزيز، لتحت la station تاع la gare، هذه طلعت تاع طريق la gare، رانا جايين تحت اوتيل الانصار، هذا هو ال repère تاعك اوتيل الانصار. ما في ال Maps ولا ما خرجتلكش Original chez اخينا، دير اوتيل انصار sûr تخرج، parce que les hôtels ciblés بزاف في ال Maps، شغل يديروهم بزاف و automatiquement rare وين يغلطوا، surtout في اوتيل. خاوتنا les baskets كاين خويا العزيز نينو، كاين خويا كاين. عندك نبداو بهادية. هادي champion، هادي 550 وتجي طالع. عندك في ال pique منا، هادي ال pique، هادي basique خاوتنا، بزاف شابه، طريه، حاجة ما شاء الله، فيها لبسه ما شاء الله. عندك من 40 ل 44 à l'aise، هاي disponible في محل البوليده. وعندك اللي تجي فيها، اللي تجي راني جاي تما خاوتنا. هادي وكان عندك هادي باك، هادي خاوتنا، هادي فيها les pointures، هادي فيها les pointures 43، 44 خاوتنا. les baskets disponibles سواء في الكابا، عندنا les Air Max، كاين كلش خاوتنا، les Air Force كاين، عندنا بزاف les baskets. نروح انا بك هاد ال live، حبيت نوري لهم واش كاين les affaires. Bon، عندك survêt grosse H خاوتنا، survêt grosse H في محل البوليده خاوتنا. رايك اي تخلص وتعاود تدخل ولا شفيتو؟ هذه شحال كانت؟ هذه بيلا كانت هنا complet، شحال بقى؟ بقى واحد ثلاث حبات خاوتنا. اروح تلبس، راهي غير ب 750 الف. Beaucoup de modèles، différentes couleurs، بزاف شابه خاوتنا. شو كيما هذه خاوتنا، فيها لبسه خاوتنا. بالعاني نصور les clients اللي يشوفهم انا بعيني جاتهم شابه، نقولوا خويا روح نصورك، parce que كاين ال physique تاعو bien. لا لا خو، كاين اللي كيلبس حاجة الله يبارك خو، تزيد تبان اكثر كيما ال mannequin، voilà خاوتنا. C'est pour ça اللي نحب نصور les clients تاوعنا. Bon، c'est normal نستأذن وحاجه باينة خويا، ماشي زعما تشري عندي نجي نصورك direct، نستأذنوا، حاجة باينة خويا. اروح تلبس، survêt grosse H راهي غير ب 750 الف. هذا يضحك باش على مليح نصورك، جيت غير تقيس نطيح عليك. خاوتنا، سيرجيو طاكيني مشات لنا ما شاء الله. ها نديروا un petit tour، من بعد نشوفوا واش كاين les survêts promo اللي حنوريها لكم خاوتنا. هادي اللي دخلت لنا الاواخر، هادي بقات لنا ثلاث حبات كيما راك تشوف. هادي فيغا يعيطوا لها. هادي كاين دخلت لنا ثلاث، بقات لنا غير ثلاث حبات، la taille S. شو خويا العزيز، trois couleurs، la taille S خاوتنا. هادي بقات لنا ثلاث حبات في la taille S خاوتنا، اللي يلحق بهم بصحته، هذه الاواخر تاعها. عندك la veste هادي خاوتنا، la veste كيف كيف، هادي la taille M وحبه واحدة اخرى la taille 2 XL. استغفر الله العظيم، شوف باش ما نراطيها. ايه، XL خاوتنا، XL. هذه تاني la veste، هذه سيرجيو طاكيني، هذه بزاف شابه هذه خاوتنا، فيها لبسه ما شاء الله، يجوا les poches هكا سكيمي، حاجة ما شاء الله. راه disponible في محل البوليده خاوتي. لكم ديروا قلوبه، بارك الله فيكم كاع. وعندنا شوية حبات في ال M كيما هذه، ما بقاوش بزاف منها. هذيك في بقات لنا في ال S خاوتنا. اروح تلبس. الكاوي بقاو لنا اربع حبات. الكاوي عندنا حبه M وجوج حبات XL وحبه 3 XL خاوتنا. عندنا حبه وحده 3 XL، هذه 3 XL خاوتنا. اللي لبسوا la taille كبيرة راهي disponible في سيرجيو طاكيني. الاخرين خلصونا كاع la taille كبار، بقاو لنا S و M، بزاف حبات L، ما بقاتش quantité كبيرة في سيرجيو طاكيني. ان شاء الله تكون تدخل ولا ترقبوا الجديد باذن الله. المهم سيرجيو طاكيني la taille S وال M وال L disponible بقوه. في الكاوي M، XL، 3 XL، M، XL، 3 XL، اربع حبات خاوتنا. هذه اللي جات هكذا، اللي جات فيها هاد ال système هذا، شغل واحد ليترو هكذايا، فيها لبسه ما شاء الله في سيرجيو طاكيني، حاجة ما شاء الله، راهي disponible في محل البوليده. و les pantalons كيف كيف تاعي تمشاونا البارح ما شاء الله. Les pantalons سيرجيو طاكيني، اروح تلبس، حاجة بالطبع خاوتنا. عندك في ال bleu nuit، في ال noir، حاجة ما شاء الله. نروحوا ال baskets سيرجيو طاكيني ومن بعد نقلعوا direct les promos les voilà خاوتنا اللي داو علينا les سيرجيو طاكيني كاع 40، 40 يبقاو جوج حبات، 40 وال 41، 1180، 1180 رايحة في ال élite، حاجة قوة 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 خاوتنا. هذه ماشي تاع الشتا ولا، c'est normal هي باينه، بيوجدوا فيها لبسه مهبوله خاوتنا. هنا شغل فيها، هنا شغل واحد الكاوي هنا الله خاوتنا. اروح تلبس في محل بوليده. بقات لنا جوج حبات برك في هاد la couleur، وكيما راك تشوف هاد la couleur تجي معاهم كاع، تدي هادي تلبس، تدي هادي تلبس، تدي والله غير تغمض عينك وين تحطها تجي، وين تحطها. تحب ال black، black تطلع لك، ب la veste تطلع لك، بهادي تطلع لك خويا. Basket سيرجيو طاكيني زوج حبات برك كما يقولوا، يعني للاسف خلاص داوها كاع les clients تاعنا اللي يحبوا طاكيني بزاف، داوها كاع يتيك خويا. هذه بقات لنا فيها زوج حبات، حبه 40، حبه 41، يعني راهي دير 1180 الف، 1180 خاوتنا. جارنا هذاك تو يا خو تقاشر صفوره، واش دير له يا لا غالي والله في ال live 400، 400 مشاهد خاوتنا، هم قاعد يضحكوا، سبحان الله، يحبوا الله يبارك. خاوتنا، هذا خونا اليوم منا، ما عندك غير نقصروا معاه برك. خونا انسان طيب، روح تشرو عليه، يبيع الريحة originale كدا، يخدم حاجه، يبيع TNT. ما باليش علاش TNT مع Bureau Tabac، mais bon، هو هذه هي. شوف عند اخينا. هذه هي. ها عطينا كلمة خونا هارون، ها عطيناها، راهم يشوفوا كاع الولايات، ها باش ما انت شاء الله، روحوا شريو عليها، نديو عليا غير قرية عامه. معليش، قول لي برك حاجه، هذه شي علينا وقت شي علينا ولا غير sérieux؟ اروح خاوتنا، هاي شهادة حيه مجرنا، والله ما خدمناها ما والو. صراحة هذه شحال عندك من شيت هذه ال Grosse H هذه؟ Grosse H عندها عامين. عامين. خاوتنا، هذه كيما هذيك، identique، موديل واحد، même سلعه وحده، كلش. عامين من شراها. هاي لك survêt Grosse H. لا لا، ما شاء الله تيشيرت. حاجة بالطبع خويا هارون، واش تقول؟ مازال جديده، كي نلبسها يقولوا لي مازال جديده. هي مازال هي هي. شفت كيفاش خويا هارون؟ بارك الله فيك. على كل حال هارون خاوتنا زوره او juste قدامنا او جاي معنا، خاوتنا انسان طيب. خاوتنا هيا روح هيا. زوروا اخي انا. زوروا اخينا قبل. خاوتنا، Urban United دائما حاضره، كما راك تعرف Urban United دائما حاضره بقوة في محل البوليده. هذه خاوتنا هذه البلاصة تاع الكلاسيك خاوتنا، كيما راك تشوف، سواء في التريكو كيما حنا، شوف كيفاش درنا له خاوتنا تريكو، زدنا له الجيلي هذا تسمو تاع الطليان، حاجة ما شاء الله. خاوتنا ارواح تلبس، خاوتنا فيه لبسه ما شاء الله. هذا الجيلي مشانا، هذا الجيلي مشانا، ما شاء الله فيه لبسه بزاف شابه، هذا اسمه عجبتهم بزاف les clients تاعنا. ارواح تلبس في محل البوليده كالعاده. ميش نبداو من هنايا خاوتنا، la promo، la promo، la promo، la promo تاع survêt. دورت عليا هذه زبط شو دقيقة. والله ما بلا عني. à l'aise، à l'aise. تسمى كاتت لك زعما بعد لي. C'est pas grave. خاوتنا survêt des projets. راكم ساعة رحمة الله. 150 الف، ارواح ت profiter. كيما هادي في الطومي، هادي خويا هادية يعيطوا لها في الطومي. شوف باش تجي فيها هنا bleu nuit والاخر، même في les poches تاعها فيها هاد ال système هذا. شوف تبعني خويا، شوف كيفاش هادي في الطومي، هادي ثاني تعجب، هادي فيها لبسه. شباب شباب. هادي فيها لبسه ما شاء الله، ال poche تاعها بالسلسلة و même couleur. شوف كيفاش هادي des projets في الطومي، حنا سميناها. شحال ال prix تاعها عبدو؟ 650. باطل. كانت 650. 680، راهي برومو 800، 600. 650، 6500. في محل البوليده، ارواح تلبس. فيها les tailles كاع. فيها شوف كيما يقولوا ال plupart كاع grise، bleu nuit وال noir، ومن بعد كل وحده وكيفاش خادمه، وكل وحده la découpe تاعها. ارواح تلبس، 600، 650 الف، 650 الف فقط، 650 الف. خاوتنا profitez، profitez خويا، روح تلبس في محل البوليده، 650 الف. bon، مشات لنا ما شاء الله، ها هي مشات لنا ما شاء الله، c'est normal، هاي promo، la promo مازالها متواصلة خاوتنا، متواصلة الى نفاذ الكميه. مرحبا خويا. مرحبا خويا. la promo متواصلة الى نفاذ الكميه، des projets 650 الف. كما قلت لكم بزاف les modèles، اروح تلبس، les tailles من ال S حتى ل 2 XL. شو هذه شحال شابه هذه، كاع black black. خاوتنا قوة قوة قوه، روح تلبس، 650 الف فقط، 650 الف. بزاف les modèles اللي تجي هكذا خويا، 650 الف، survêt شابه. خاوتنا الله يستركم، اللي ديتو منها كاع هذه bleu. سوا البارح اللي كنتو بقوه، البارح والبارح كاين بزوج بثلاثه، اللي ديتو منهم كاع ولبستو وشفتوا كيفاش الموديل وكاع، خلينا برك الانطباع تاعك خويا commentaire، soit bon soit mauvais، الله يعاونك. المهم اعطينا برك كيفاه les détails، واللي ديتو منها العام اللي فات ولا يخلوا لنا les commentaires. خاوتنا هذه فيها لبسه ما شاء الله، خلونا les commentaires برك. خاوتنا هذه راهي disponible في محل البوليده، كما قلت لكم راهي promotion 650 الف، 650 الف. اروح تلبس. هاي لك la quantité، هاي تشوف خويا ميس، هاي لك la quantité خاوتنا، هاي la quantité. اروح تلبس خاوتنا، اروح تلبس، بزاف les modèles، وكاين اللي تجي sans capuche 650، كاين اللي تجي col montant direct. capuche، تجي حاجة فيها لبسه ما شاء الله، حاجة بالطبع. خاوتنا راهي disponible في محل البوليده. خاوتنا هذه كيف كيف اللي بدينا بها ال live مع خونا العزيز الغالي اللي جا لينا اليوم. خاوتنا اروح تلبس، القطن خويا، القطن خويا، حاجة في الشباب، حاجة ما شاء الله، راهي غير ب 690، 690، 690. هذا bleu vert. 690 خاوتنا، فيها لبسه ما شاء الله. هذه خاوتنا كيما راك تشوف في الماركة خويا العزيز، روح تشوف ماركه، عاقل، ما ي déranger، ما يقلقك ما والو، ها gentil ها. خاوتنا هذه اروح تلبس في محل البوليده، survêt ما شاء الله، فيها لبسه بزاف شابه. اروح تلبس خويا كيما هاد la couleur دارت حاله البارح، هذه داو منها بزاف خاوتنا طيبون. Bleu ciel. Déjà غير واحد مقبل شرا هكذا خويا، فيها لبسه عالميه. شوف ال début تاع ال live، تشوف هذه هي الموديل كيفاش ملبوس، فيها لبسه ما شاء الله، 690 الف، survêt complet، jogging plutôt complet، حاجة ما شاء الله. خاوتنا شرفونا بالحضور، la promo متواصلة بالنسبة لل basket Champion 550، ال noir تاعها من 40 43، البيضة ال white من 40 44. Voilà، ما بقاتش quantité كبيره، ما وهذه تخلص خلاص خاوتنا، كما يقولوا طار الحمام، خلاص خلاص خويا. اللي لحق بها بصحته، كاين اللي دا زوج، كاين اللي دا وحده بيضة وحده كحله، 550 حاجة بالطبع. Bon، كاين اللي يبيع قل، الله يعاونو، كما يقولوا كل واحد ربي يسهل عليه. خاوتنا شرفونا بالحضور، رانا في محل البوليده، la promo متواصله، des projets 650، ارواح تلبس خويا، des projets 650. ال grosse H، هاد la partie كاع، شو هاد la partie S و M، S و M، هاد la partie S و M 750 الف، 750 الف في محل البوليده. خاوتنا هاد la partie فيها S M حتى الان، اروح تلبس، اروح تلبس خوتنا في محل البوليده خوتي. وهذه فيها حتى ال XL خوتنا، هذه راهي فيها حتى ال XL، فيها trois couleurs كيما راك تشوف. عندك هاد la couleur ثاني، 750 الف في محل البوليده. خوتنا la promo ما زالت متواصله، شرفونا بالحضور، طيبون دائما بقوة في محل البوليده. بارك الله فيكم كاع اللي جيتوا البارح، السلام عليكم.